الميجان هذه فيها مشكل، فيها خضان سكوس وتقربع. هزيناها الديagnostic قال عندك البومب داليمونتاسيون ولا ريغالاتير دي بومب. باش نحاول نبدلو ريغالاتير دي بومب قبل ونجربو ونشوفو. تو نسمعكم صوتها ونشوفو البروي اللي فيها. سمعنا الحس اللي فيها وجبنا ريغالاتير دي لونتي ريغالاتير دي بومب باش نجربوه ونشوفو. تاكل ديت هذا هذا نحن شوي نجيب مفتاح ملتي بون. بعد عندنا شوية خيوط نتاع البوجي نتاع الانجكتور. خلونا شوية ساعة نفكو الخيوط نتاعها هي ونتاع المنو هذا. نظلم شوية خلينا نجيبو بلادوز نفكو. ديت هذا شوي خلي نوسع علينا هذا. هما دي فيس هما زوز بولمات مفتاحها ملتي بون. هذايا الأول فكيناه إذا الثاني نفكر المنو دخل هذاك خليه يوسع علينا شوية. إذا في مكان ضيق شوية هو كمل نفك البلاط ثاني.
شوية البنوط ثاني فكيناه. تمام باش نفكو الريجلاتور شوي بشوي نسيسو عليها. أول شي عليها باش متكسرش المنوع. ندورها شوية شوي شنو هون بالسيسر هذه قلتها فكيناها نحطها هنا ناخذ الرجلتين الثاني. فيها دو جوان توريك ردوا بالنا منهم ميكونش رجعوا في ساتنا. نوصلوهم شوي بشوي واحدة واحدة. شوي بشوي نخرج كيف بس نخرج حتى كيف نرجع الفيش متاعها الماء هذه ونرجع الماء متاعنا هذه. رجع خيطنا كما كان. خيوطنا رجعنا بريتاتنا شفنا قلنا نورنا نرجعو هذا تاع البروفيزوار باش نخدمو. اون فا ديماري لي فواتور ابري
On a changé le régulateur de pompe. On va voir la réponse. Donc نشوفوا النتيجة شنو. المهم بعد ما ركبنا لها الريجولاتور الجديدة بالأمام ريفرنس تحسنت شوية، لكن توا أظن حسها باهي مأخوذ، وما زلنا توا باش نجربوها ونعاود نرجعها نيجونسيك نشوفوا هل ترى البامب يلزمها تبديل ولا لا. كان فما تبديل في البامب تو نعلمكم في فيديو آخر جاي نغير البامب نوريكم كيف نغيروه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.